جماعة مساء الفل أو صباح الخير، حسب الوقت اللي بتسمعوني فيه. أنا حابب أتكلم معاكم وأفضفض شوية معاكم في رحلة. آه يعني ينفع نسميها أنا مين. عارفين لما الواحد فينا بيبقى واقف قدام المراية ومرة كده يبص لنفسه ويقول: هو ده فعلا اللي قدامي؟ ده هو أنا؟ الشخص اللي أنا شايفه في المراية ده هو أنا الشخص اللي كنت بحلم أكونه؟ ولا ده مجرد صورة بتضحك على الناس؟ أو عادي ممكن تبقى مجرد صورة بيضحك عليها من الناس؟ الاتنين قريبين يعني. في البداية أنا واحد زيكم بالظبط، مليان أحلام ومليان وجع، مليان عيوب، مليان مشاكل. وكنت عايش حياتي زي أي حد، بل بالعكس يمكن أقل من أي حد كمان. بس حاليا أكتر سؤال بيلحقني وبيفضل كل شوية يطرح نفسه عليا، وبفضل طول الوقت أفكر فيه: أنا ليه هنا؟ وأنا بعمل إيه في الدنيا دي أصلا؟ يعني أنا إيه دوري في الحياة كإنسان كبني آدم؟ إيه دوري في الحياة؟ مش هخبي عليكم، حياتي ما كانتش سهلة. يعني أنا ما اتولدتش وفي بقي معلقة دهب زي ما بيقولوا. إيه لا، كنت بشتغل طول عمري من وأنا صغير. اتبهدلت واتمرمطت واتربيت واتعلمت وكبرت وتعبت وشقيت. عديت على لحظات فرح وعديت على موجات حزن. بس اللي اكتشفته إن الشيء الأساسي والوحيد والرئيسي اللي بيخليني أكمل وأفضل واقف على رجلي مهما أقع أقوم، مش النجاح ولا الفشل. إطلاقا مش النجاح ولا الفشل تماما. اكتشفت إن اللي بيخليني أكمل هو اللحظات الصغيرة اللي بحس فيها إني إنسان حقيقي. ولو رجعت بالزمن شوية لورا لحد مرحلة الطفولة عندي، مش هلاقي فيها جديد. زي أي طفل، زي أي حد في سني في الوقت ده. كنت دايما ساكت وبسأل نفسي: هو أنا ليه دايما بحس إني غريب؟ من وأنا طفل كنت دايما حاسس نفسي إني غريب، حاسس نفسي إني دايما مختلف عن اللي في سني. حتى لما كبرت شوية وعديت مرحلة الطفولة وجت مرحلة إن الواحد يتحب ويحب، اللي هو حب المراهقة. أول حب في حياتك، أول ما قلبك يدق، أول ما بتبدأ تتعرف إن أنت عندك مشاعر ونفسك تحب وتتحب. حتى لما وقعت في الحب افتكرت إن الدنيا هتتغير، بس لأ، عادي. كنت فرحان ومبسوط، بس برضه مش هو ده اللي أنا متوقعه. عديت بخيبات أمل كتير جدا في حياتي، ووجع كتير جدا، وخذلان كتير جدا جدا. وعديت بلحظات قوة وقفت فيها على رجلي بعد ما كنت واقع. وعدت عليا مواقف فعلا كانت مواقف صعبة تعدي على حد في سني، وبفضل ربنا مش شطارة مني عدت. بس كان كل اللي بيفرق معايا لما بقعد مع نفسي وافتكر اني اقعد واتكلم مع نفسي، كنت دايما بقول اني مش هسيب نفسي تضيع. كان بيجيلي الهام اني دايما افضل اقول انا استحق افضل من اللي انا فيه دلوقتي. الحلقة دي مش علشان احكي لكم قصتي وخلاص. قصتي مش حاجة مهمة او حاجة ذو شأن علشان اي حد يضيع وقته عشان يسمعها. الحلقة دي علشان تسألوا نفسكم:
كل واحد فينا عنده صوت جواه بيصرخ ويقوله اسمعني، اقعد معايا، كلمني، افهمني، ناقشني. يمكن لما تسمعوني النهاردة تلاقي نفسكم في كلامي. يمكن نحاول مع بعض أنا وإنتم نلاقي طريق صح، أو نلاقي طريقنا المفضل، أو كل واحد يدور على نفسه جواه. عارفين إيه أصعب حاجة؟ مش إنك تفشل، أو إن الناس تنتقدك، أو إن الناس تقول عليك إن أنت مهزوز أو ضعيف أو جبان أو وحش، أو أي صفة غير محببة. مش هو يعني مش دي الحاجة الصعبة، مش هي دي العقبة. الأصعب بجد إنك ما تبقاش فاهم نفسك، إنك تدور على نفسك وما تلاقيهاش، إنك تبقى ماشي في الدنيا زي الغريب بالظبط. كل يوم بتصحى، تروح الشغل وتتعب وتتبهدل وتشقى وتعمل اللي عليك وترجع البيت علشان تنام، وجواك حاجة فاضية. انت مش لاقي نفسك. انا لحد فترة قريبة كنت فاكر اني عارف نفسي كويس، بقعد مع نفسي وبتناقش وباخد وبدي مع نفسي، وعارف انا نفسي احقق ايه ووصلت لايه وانا في واقف فين وعطلان على ايه. بس طلعت بضحك على نفسي، طلعت ان دي مش الحقيقة. ولما دققت في تصرفاتي وصرحت نفسي اكتشفت حاجة صعبة جدا جدا. اكتشفت أسوأ حاجة ممكن أي حد يكتشفها عن حياته. اكتشفت إني كنت طول الوقت بحاول أرضي الناس بس، وعمري ما فكرت إني أرضي نفسي. اكتشفت إني دايما بحقق توقعات اللي حواليا. اكتشفت إني دايما كنت بكون الشخص اللي هم عايزينه مش اللي أنا عايزه. طب هو أنا ما ينفعش أعيش حياتي زي ما أنا عايز؟ هو أنا هفضل أعيش حياتي علشان خاطر أحقق أحلام الناس في شخصي؟ طب وحلمي أنا اللي أنا حلمت بيه اللي أنا عايز أحققه، ليه دايما عايش حياتي علشان أسمع كلمة برافو من الناس؟ أنت شاطر، أنت جدع، أنت شيك، أنت قوي. أنا ليه بحب كلمات الإشادة من الناس؟ مش بحبها وبس، أنا عندي استعداد أتخلى عن أي حاجة في سبيل إن أنا أسمع كلمات الإشادة. وعلى العكس، ليه بحس دايما إني لو غلطت ولو مرة واحدة هنهار وهقع ومش هعرف أقف تاني على رجلي؟ كل الأحاسيس والمشاعر والأفكار اللي متلخبطة جوايا ما كنتش هقدر أصارح نفسي بيها إلا لما أسمع صوتي الداخلي. مش الصوت اللي بيقول لي أنت فاشل وأنت مش قد الناس وأنت مش هتحقق حاجة، لأ. الصوت التاني، الصوت اللي بيقول لي أنت كفاية، أنت جميل بنواقصك، أنت إنسان، أنت حتى لو ما حققتش حاجة ومحدش خد باله فأنا فخور بيك. أنا مرات كتير كنت بقعد وسط ناس كتير كلهم بيضحكوا ويهزروا، وأنا قاعد حاسس إني غريب، ببتسم علشان أشاركهم بس، وحتى لو جه دوري في الكلام
بتكلم علشان بس أجامل الناس اللي حواليا، إنما من جوايا أنا حاسس إن ده مش مكاني، أنا لا أنتمي لهذا المكان. طب هو إيه اللي يخلّي واحد يعمل كده؟ إيه اللي يخلّي واحد يغصب على نفسه علشان يقبل وضع هو رافضه؟ ليه دايمًا باحاول أكون جزء من دايرة مش شبهي؟ ليه دايمًا باحاول أرضي الناس وأرضي الكل على حساب نفسي؟ من بعدها بدأت أكتشف إن جزء كبير جدًا من مشاكلي إني باحاول ألبس وشوش مش بتاعتي. أنا باضحك علشان الناس تقول عليَّ إني اجتماعي، باسكت علشان الناس تقول عليَّ مؤدّب، باشتغل شغل يمكن ما باحبهوش علشان الناس تقول ده بيشتغل في وظيفة محترمة. أنا مش عايز حد يعمل اللي أنا عملته، مش عايز حد يغلط غلطتي. أنا عايزك دلوقتي تسأل نفسك، أنت عايش ليك والّا لحد تاني؟ أنت لمّا بتتبسط بتكون فرحان والّا بتجامل؟ أنت لمّا بتبقى قاعد في قعدة بتبقى قاعد وأنت مبسوط والّا عشان المظهر الاجتماعي، عشان الشكل الاجتماعي؟ أنت لمّا بتضحك بتضحك عشان مبسوط والّا عشان ما حدش يقول عليك أنت كشري؟ أنت لمّا بتتكلم بيبقى نِفْسك تتكلم وتشارك والّا عشان ما حدش يقول عليك إنك انطوائي؟ صدّقني اللي بيحبك بجد هيحبك زي ما أنت، مش زي ما هم عايزينك تبقى. وأنت لازم تحب نفسك وما تكونش مستني من حد إنه يحبك. حُبّك لنفسك هيخلّي اللي حواليك غصبٍ عنّهم يحبوك. ثقتك بنفسك هتلاقي اللي حواليك بيثقوا فيك. لو أنت من جواك مقتنع إنك جميل وقوي وشيك، ده هينعكس على تعاملك مع الناس. لو رُحت تتعامل مع أي حد ومن جواك أنت حاسس إنك ضعيف ومهزوم، هو هيشوف إنك ضعيف ومهزوم. اللي بتردّده جواك الناس بتشوفه عليك. في مشواري اللي فات اكتشفت عدة مراحل، أهمهم إني لازم أسمع صوتي وصوت نفسي، إني مش ملاك، هاغلط وهاقع وهاتعلم وهاقوم، بس مش هينفع أفضل أجلد في ذاتي، إني أسمع كلام قلبي، إن مش لازم كل حاجة تبقى منطقية أو بالعقل أو مربحة. ساعات اللي هينقذك إنك تسمع الصوت اللي جواك. إني أبعد عن أي إنسان بيستهلكني. ابعد عن أي حد بيستهلكك. اهرب من أي مكان بيستهلكك. في ناس وجودهم في حياتك بيشفط الطاقة اللي حواليك. عارفين يعني إيه بيشفط الطاقة اللي حواليك؟ عمرك ما دخلت مكان وحسيت إن في حد بيسحب منك الهوا اللي في المكان؟ في ناس وجودهم في حياتك بيشفط الطاقة، بيشفطها فعلًا. في عادات بتضيّع وقتك، حاول تقللها. في أفكار بتخلّيك حاسس إنك دايمًا قليل، ما تسمعلهاش. في أفكار جواك هتقول لك أقف وقوم وأنا معاك، خلّيك وراها. الفكرة اللي هتقول لك أنت جميل وأنت قوي وإحنا هنقدر نكمّل مع بعض، امسك فيها بإيدك وأسنانك. الفرصة اللي هتقول لك أنت ضعيف ومش هتقدر تكمّل وإحنا خسرنا، إياك تسمع لها. أنا طول الرحلة اللي عدّيت بيها واللي مرّيت بيها في حياتي، كنت دايمًا باحس إني وحيد.
بس فعلًا أنا ما كنتش وحيد، ربنا كان معايا في كل خطوة. كنت كل ما باحس إني وحيد، كنت دايمًا بافتكر إن في ربنا بيسمعني، حتى لو أنا مش شايف. كنت دايمًا بافتكر إن ربنا حاسس باللي في قلبي. كنت دايمًا باراقب تصرفاتي وعارف إن ربنا رقيب عليّا. ربنا دايمًا سامعك وشايفك وحاسس بكل حاجة فيك، حتى لو أنت مش حاسس ولا أنت شايف. أنا مش هنا علشان أدّيك حلول سحرية، أنا هنا علشان أشاركك أنا حسيت بإيه يمكن ينفعك، علشان وأنت بتسمعني تلاقي نفسك بتقول ياه! أنا عدّيت كتير باللي عدّى بيه الراجل ده. يمكن لمّا تحس إنك مش لوحدك ترتاح من الوجع اللي جواك. وفي آخر كلامي لو جيت سألتك أنت مين فيهم؟ عايش لنفسك وزي ما أنت كنت عايز، والّا عايش للي حواليك وزي ما هم عايزينك تكون؟ هيكون ردك إيه؟ ولحد هنا تكون خلصت حلقتنا النهارده، وإن شاء الله هنتقابل في حلقات كتير جاية، وسلام.